السلام عليكم، مساكم الله بالخير يا حبايبنا. سبق وان جانا دعم شبكة ري من شركة سالم الحميدي الزراعية، وعز الله وفى بكلامه وزيادة، بيض الله وجهه والله يعطيه العافية. ونحن سويناها، جو المهندسين والعمال سواها كلها، ولكن شغلناها بس ما فضينا الصدق، وقلنا اليوم بنجرب. سبق ونحن سقينا الغروس، والرجال هذا ابو جاسم رفيقنا وابن عمنا محمد الله يسلمك عنده غروس، وان شاء الله بنقنعه انه يغدي عند الحميدي وياخذ له شبكه كمان. نحن هاو سلامتكم وبنجرب. خلك كيف تصورها، شوفوا بس صوت الدينامو او المضخه، شو الصوت حقها هذا. اذا شغلناها شوفوا الصوت، وانت عاد عيان بيان قدامك ابو جاسم. والله ما شاء الله الحميدي مشهور ما شاء الله تبارك الله بالصدق والامانه وجوده المنتج صراحه. الله يجزاهم خير ويعطيه العافيه على الدعم اللي يقدمه للمزارعين والخدمه اللي يقدمها لنا. الله يوفقكم جميعا. لا يسمعوا صوتها بالله عليكم. دينامو ومضخه بذا المقاس، اظنها 3 حصان وفوق. بدا الصوت ما شاء الله تبارك الله. بالله قربها فهد عشان يسمعون الصوت. صوتها ناعم مره. ما شاء الله ما يزعج ولا شيء. اي والله لو كان قعر البيت، لو في خزانات، لو جوة الخزانات الارضيه، جوة البيوت، جوة الاحواش، بعضها قلاش تفقع راس الواحد تكسره. شوف هذه على كبرها فهد ما شاء الله تبارك الله. والله كنا نروح هذا الاسم والله. شوف الاسم حقها، الاسم سبق صورناها اقول لي اياه. هذا الاسم ما شاء الله تبارك الله. بنندري في هذا ناخذ ركب شو المساحه او المسافه او ندري. الحين شغلنا نحن. شو الركيب ذي الاول هني، صور يا فهد ذيك، وذي الاثنين هني، وذي هني لين الذنبه لاخر شيء، لا ذنبه الركيب كلها شبكه كلها شجر. وبعد ما نزيد نغذي هنا كاف فهد. سمعت نوريهم لين الحاجه ذيك اخر شيء. من ياك تغطي لاخر الركب ذاك ذي؟ والله تغطي، وبعد ذيك ابعد يا ابو جاسم، وتغطي تيك عند الحبش لين الحاجه ذيك اخر شيء هناك في لوز. ايوه ما شاء الله تبارك الله. والله ريحتنا يا رجال والله العظيم انه تجمل. ربنا بشر واجعل راس غرس ضامي وغرس راوي. لو بعدين انا شفت في الشبكه شغلات يركبونها ما شاء الله تبارك الله على مستوى. طيبه والله طيبه. المساكات هذه عندهم نظام الله يجزاهم بالخير. يا سلام. خلينا نبدي بالله منك يا فهد. شوفوا يا فهد النحى لين اخر الركيب ذي تحت. هنا القشله ذيك الصنادق اللي هناك هاي تدفعنا هناك. يا اخي القطعه هذيك اللي ومثل ما قال ابو جاسم يقول تذكير للمتابعين، ترى ما هو زود ماء ولا نسوق عباطه ما نفهم، يعتبر وداع لها من اول. المفروض ينقطع الماء خلاص نقطع الماء عنها. هذه اخر سوداء يسوقها محمد لا أيوه. اشجار الفاكهه متساقطه الاوراق. ايوه وداعيه يا الماء عشان ترقد في الشتاء. نعم ايوه. سمعتوا؟ ولا حد يسوق ذا الحين، ولا حد يقلم، ولا حد يسمد. اصبروا، نحن عندنا في ديرتنا نصبر الين نعلمكم هذا، وبعضهم يعرف ما شاء الله ما يحتاج. ايه صرنا نفهم كلنا. سمعت؟ والله يعطيكم العافيه. وعاد ان شاء الله بنزورك لو ركبوا لك شبكه في مزرعتك باذن الله يا ابو جاسم. والله يعطيك العافيه، تستاهل كل خير. يعطيكم العافيه ويعطي الحميدي العافيه على الخدمه اللي يسويها. والله الامور هذه الناس تسهل علينا شغلات وايد. واللي نذكر برضه مره ثانيه، اللي يجي من جهتنا لدى شركه الحميدي الزراعيه له خصم وله تخفيض خاص، واولهم الرجال دي ان شاء الله. نعم انا شاهد حضرت. انا رحت لهم وكلمتهم وقلت انا من طرف المزارع السعيد اخونا وحبيبنا محمد الحجري، الله يكرمك، عمل لي خصم طلع معي المهندس اليوم ما شاء الله. في نفس اليوم طلع معي المهندس ما شاء الله. ووعدوني ان شاء الله خلال الايام هذه انهم يركبون لي الامور كلها بافضل تقنيات ان شاء الله. ما شاء الله تخدمنا الشبكات هذه توفير الماء توفير كم ما تغرس. ايوه. في ناس يغدي يغرس ويتعب ويتركها ويسافر. نعم. وتموت كلها الغروس. أيوة. قال مهلا خسرت وطلع. بالعكس الغروس بعدين شجر مضمون باذن الله تعالى، شتلات مضمونه تنتج، ما هي غير مطعمه باذن الله، وانتاجها طيب. المغرب قرب يا فهد، وفي رقم تواصل اظن لشركه الحميدي، المختصين المهندسين اهل المحلات الفروع، استفسروا منهم ان شاء الله ما يقصرون. ومثل ما قلت لكم خصميه من جهتنا. الحاجه الثانيه لا تفرطون في الشجر، تغرسون وتكبون يغدي حطب بعد بكره، وما حج الواحد الا يبغى مغفره ولا لا. نعم. سمعتوا؟ والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.